السمان ديالي مريض، ذكر ما عرفتش مالو. بغيتكم كاملين تجاوبوني في les commentaires. اجيو تشوفوا معايا الروتين اللي دوزت معاهم. الحمد لله راه البيض كاين، وهاد الذكر ديال السمانه راه تلف ليا المشاعر ديالي، ما بقيت فاهم والو. المهم العشرة، هنا نوض نصوبوا فطاير ديالنا باش غادي نديرو شوية ديال القوة باش نوضو نقادو لهم هادشي كامل. راه البلاصة ديالو مترونات ديال بصح. المهم العشرة، داك الذكر كيبقى جالس في البلاصة ديال العش والنتوه كتبقى على برا، ما فهمتش علاش. المهم غادي نفطروا وشرحوا لي نتوما في les commentaires، قولوا لي علاش الذكر كيبقى تما والنتوه كتبقى على برا، راه خاص يكون العكس. المهم العشرة، هنا حلينا على السمان العادي كيف ما كتشوفوا معايا، الحمد لله راه بخير، غير الذكر اللي ما عرفتش مالو. هزينا الدريويشه والذكر ديالها حطيناهم في بلاصة ديالهم، هزينا الاخرين تما حطيناهم في بلاصة ديالهم، ولقينا بيضة الحمد لله. ونتوه في هذا الفيديو هذا غادا تبان لكم غادا باغا تبيض. صافي حطينا للدريويشه والذكر ديالها الماء باش يشربوا. صافي عشرين، هنا بدينا كنقاو لهم النجاره ديالهم، هذيك النجاره راه وسخوها. ال premier راهم مسخين l'affaire ديالهم، اما الدريويشه والاخر ال deuxième نقية عندهم الدعوه. صافي عشرين، ضروري نكرطوا لهم هنايا داك البزق داك الشيء، حيت البزق الا خليتو غادي تجمع لكم القميله. صافي عشرين، نضينا داك الشيء، غنجيبوا شوية شي زيف ونديروا فيه شوية ديال الخل وغادي نمسحوا الدنيا مزيان. ها هي دابا ناضيه. شوفوا معايا الطاج الثاني، الطاج الثاني مازال خكوك، مازال نقي شوية. الدريويشه والزوج ديالها عادي، دريويش هذاك الزوج عندها راه ما فهمتوش وعمرني شو كي فهمتوا، راكم فاهمين. صافي العشران، هنايا مسحنا لهم تما، نضينا لهم الدنيا، صافي داك الشيء بخير وعلى خير. جبنا النجاره هنايا غادي نديروها لهم بحال هكا مزيان، خصنا ضروري ندفعوا لهم النجاره باش الا بيضوا البيض ديالنا ما يتهرش، راكم فاهمين. صافي عشرين، قادينا لهم النجاره الفوق والتحت، راه الامور مضبوطة ديال بصح، كلشي هو هذاك. هنايا غنوجدوا لهم الماكلة ديالهم كيف ما كتشوفوا معنا. السيكاليم démarrage، لا السيكاليم البياض عا باش نديرو فيه الكالسيوم. سمحوا لي، راه السيكاليم البياض ماشي ال démarrage، نديرو فيه الكالسيوم ديال العظم السيبيا وغادي نحطوه ليهم في الوكالات. صافي هما بخير. هزينا الدريويشه والزوج ديالها المصون هما كياكلوا، هزينا الشرابه بدلنا لها الماء حطيناها في البلاصة ديالها باش الاخرين يدخلوا تا هما يشربوا. هزينا النتوه الاولى، هزينا الدكير، هزينا النتوه الثانية، هزينا النتوه الثالثة، حطيناهم في البلاصة ديالهم، هما كياكلوا وكيشربوا بخير وعلى خير. الدكير اللي ما عرفتش مالو، قولوا لي في les commentaires واش هو بخير وعادي دوك الحركات اللي كيدير ولا كاينه شي حاجة. صافي هما هنايا بخير وعلى خير. مشينا عند السمان الصيني، السمان الصيني نقينا ليه الماكلة ديالو، هاي الماكلة كنحطوها ب4 ايام 5 ايام كتبقى كيما هي. بدلنا ليه الماء حتى هو او حطينا ليه. شوفوا لي الذكر جالس في البلاصة ديال فين خصها تكون النتوه في داك العش، ما كيخرجش منه، علاش الله اعلم، ما بقيت فاهم والو. هاي هاد النتوه راه باغا تبيض دابا. المهم العشاء، شوفوا واحد الدجاجة ديال هاد الناس ما كرهتش نجيبها. شوفوا الذكر شنو كيدير. تهلاو، نتلاقاو في فيديو جديد.